اوف يا الله، ما يطلعون الطريقة الصحيحة لكيفية عمل الداطلي، كلهم مستعمل وتقليد. كيفية عمل الداطلي بالطريقة الصحيحة: كيس طحين. ابو حميد، وينك ابو حميد؟ ها حياتي، ايش بيك؟ اريدك تجيب لي كيس طحين. حياتي، شو يسوي بكيس الطحين؟ شو ليش بي؟ مو عندنا طحين. حبيبي، مو كيس طحين كبير، كيس هيك، كيس صغير. يلا ماشي حبيبتي، راح اجيب لك واجي. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عمي؟ هلا بيك. عمو، عندك اثنين صرف؟ شنو حجي؟ طحين صفر طحين ما داطلي. ايه، ذاك بالزاوية حجي. ماشي حبيبي. لا يا الله، نسيت الكمباوندر. اقول لك ابو حميد، ابو حميد. ها حياتي، ايش بيك خبصتينا؟ ايش بيك؟ اقول لك تجيب لي كمباوندر وياك، نسيت اقول لك على كمباوندر. حبيبتي، شنو كمباودر؟ ما اعرفه. بس قل له وين اسواق اريد كمباوندر، هو يعطيك، ما عليك. ماشي حبيبتي، راح اروح. شو اسوي؟ لا عاد اقول لك كمباودر ولا كذا. السلام عليكم حبيبي. السلام، هلا حجي. اقول لك عندك كرام كمبارو كمدارو، هذا يخلوه على الحجينه ولا النفخ. شنو حجي؟ كمباودر. بكمباودر، ايه موجود. شو اسمه؟ بكمبادر، بكمبادر. وينه؟ ذاك يا حجي، ذاك. وين؟ برا بالكرتون. هاي متروسه غراض هاي. وين هاي عنده؟ الكرتونه الصغيرة الكبار. طلع لي، طلع لي. امشي. طلع لي. اوف، تعبت والله. يوه، نسيت العسل. ابو حميد، ابو حميد. هاي يا معاده، خبصتيني، ايش بيك؟ والله جزعتني كتن من الحر وانا صايم، حلقي يابس، ايش بيك؟ اقول لك ابو حميد، عليك الله نسيت العسل، روح لابو العسل قل له هذا العسل مال داطلي، عسل مال داطلي حباب. حبيبي، شو ليش بالعسل؟ عسل غالي يعني ب50 وب60 وب70، شنو يعني؟ حبيبي، والله مو غالي حبيبي، انت مو تريد داطلي مضبوط؟ وعلى خليك تاكل اصابعك وراه، ما عليك، بس جيب لي عسل. السلام عليكم. سلام عيوني. عمو، وين ابو المحل؟ تفضل. شلونك عمي؟ هلا بيك. عندكم عسل؟ يابا، هذا مو عسل، ايش كثرة قدامك؟ شنو هو هذا؟ مخضر حاطه هنا؟ اقول لك عم، الف رحمه على والديك، عندي شفت عسل، اقول لك العسل مال داطلي، داطلي مرة دزتني عسل، عندك مال داطلي؟ شنو عسل مال داطلي هذا؟ عم، اعطيني اي عسل عندك موضوع، الف رحمه على والديك. عندي انواع، عندي ب 80 وعندي ب 45. عم، ال 80 انا راح اسوي داطلي بربع اشتري بالسوق، عندك هذا 45 وينه؟ هذا 45. علاج هذا علاج زين؟ درجه اولى. اعطيني، الف رحمه على والديك. هذا زين، هذا زين؟ ان شاء الله. الف رحمه على والديك. انا اعطيك علاج. هذا العسل خليني اشوفه مضبوط. لا. هسه النوب نغططها بالعسل ونطلعها. شوف مبينة من شكلها طعم طحين مالتها. واو جميلة. حتى عندنا هاي الصحيح. اليوم اللي اخليه ياكل اصابعه وعلي اصابعه خليني ياكل. خلصنا، عندنا وقت هاي الصغيرة. ابو حميد. على قلبي اجت داطلي، اجت داطلي، اجت. يا هلا يا هلا، لا تاكل اصابعك. يا هلا بالداطلي. هذا داطلي؟ يا حبيبي داطلي شنو؟ حبيبي هذا شوف شو تسوي، هذا اللمبغراش تذبه فوقاه هيجي وتاكله هيجي. حبيبي لذيذ يموت. العسل ماخذ 45,000، الطحين الكيس تقول عليه الكيس انا جايبه من 2000 دينار. حبيبي شو سويت لك اياها؟ والله تاكل اصابعك. هذا الكيسين ب 500. حبيبي بضوكها بضوكها. لو اشتري لي بضوكها، شوفها تخبط حبيبي. لو اشتري 500 دينار من السوق اشرب لي. شنو هذا داطلي؟ كل مرة تاكل اصابعك وراي. اول مرة اشوف داطلي مقسم. حبيبي هو هيك يصير، هو حتى اللون مالته. بس شنو هذا؟ بياضي داطلي اسم هندي. حبيبي اكله شوف شلون طيب. حبيبتي والله ما عليك.